درس تصنيف الحيوانات. اختبار قصير. اكتب المصطلح العلمي، وضع الأشياء في مجموعات حسب صفات مشتركة بينها. التصنيف. نشاط 1. أكتشف بنفسي. نحضر سمكة ونضعها في حوض التشريح. نقطع السمكة بشكل طولي بمساعدة المعلم من الجهة الظهرية بواسطة مشرط. ألاحظ العمود الفقري للسمكة وأرسم العمود الفقري لها. أقارن ما رسمته بالشكل الآتي. أين يوجد العمود الفقري؟ يوجد في الناحية الظهرية للجسم. مما يتكون من سلسلة فقرات أي قطع عظمية. اكتب المصطلح العلمي. سلسلة من الفقرات المرتبطة مع بعضها البعض وتمتد من الناحية الظهرية للجسم. العمود الفقري. نسمي سلسلة الفقرات أو القطع العظمية المرتبطة ببعضها البعض وتمتد من الناحية الظهرية لجسم الكائن الحي بالعمود الفقري. أكمل الفراغات التالية. يساعد العمود الفقري الجسم على الحركة ويعطيه الدعامة والشكل العام للجسم. نشاط 2. العمود الفقري. أتأمل صور الحيوانات الآتية: جمل، ثعبان، ضفدع، سلحفاة والحمامة. ما الصفة المشتركة بين هذه الحيوانات؟ وجود عمود فقري لها. أعطي أمثلة على حيوانات أخرى تحتوي على عمود فقري: الأرنب والتمساح والدجاجة. نسمي الحيوانات التي يحتوي جسمها على عمود فقري بالفقاريات. أتساءل: هل لجميع الحيوانات عمود فقري؟ لا. اكتب المصطلح العلمي. حيوانات لها عمود فقري. الفقاريات. نشاط 3. اللافقاريات. نحضر حشرة أو مجموعة ديدان ونضعها على حوض التشريح ونقطعها بمساعدة المعلم. هل يوجد بداخلها عمود فقري؟ لا. نسمي الحيوانات التي يخلو جسمها من العمود الفقري باللافقاريات مثل النملة ودودة الأرض. نعطي أمثلة أخرى على حيوانات لا فقارية: النحلة، الفراشة، وسرطان الماء والجمبري. اكتب المصطلح العلمي. حيوانات ليس لها عمود فقري. اللافقاريات. صور حسام وتالى الكائنات الحية الآتية: عصا موسى، سمك، حرباء، خنفساء، حمامة وجندب وسرطان الماء والأرنب البري والغزال وأم 44 والضفدع والعقرب والدولفين والحجل الفلسطيني والنحل. أساعد حسام وتالى في تصنيف الكائنات الحية في الجدول الآتية إلى مجموعة أولى وثانية. عصا موسى في المجموعة الثانية، السمك في المجموعة الأولى، الحرباء في المجموعة الأولى، الخنفساء في المجموعة الثانية، والحمامة في المجموعة الأولى. أما الجندب ففي المجموعة الثانية، سرطان الماء في المجموعة الثانية، الأرنب البري في المجموعة الأولى، غزال في المجموعة الأولى، وأم 44 في المجموعة الثانية، الضفدع في المجموعة الأولى، والعقرب في المجموعة الثانية، الدولفين في المجموعة الأولى، والحجل الفلسطيني في المجموعة الأولى. أما النحل في المجموعة الثانية. ما الأساس الذي اعتمداه في تصنيف الكائنات الحية السابقة؟ وجود عمود فقري. أكمل الخارطة المفاهيمية الآتية. الحيوانات تقسم إلى فقاريات ولا فقاريات. الفقاريات تحتوي أجسامها على عمود فقري
مثل الأرنب والدولفين والغزال. أما اللافقاريات فلا تحتوي أجسامها على عمود فقاري مثل العقرب، عصا موسى، والنحل. تقويم ختامي: اختر الإجابة الصحيحة. جميع الحيوانات التالية من الفقاريات ما عدا الفأر، الجمل، العنكبوت، الأفعى. الإجابة الصحيحة عنكبوت. حيوانات ليس لها عمود فقاري: الفقاريات أم اللافقاريات أم الطيور أم الزواحف؟ الإجابة الصحيحة اللافقاريات. شكرا لحسن استماعكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.